الجيل السادس خليفة الجيل الخامس قريب أكثر من المتوقع، وأيضا إيلون ماسك يقول إنه المريخ بنوصل له بيبني فيه مستعمرة. أكيد حتكلم أيضا عن نفس تطورات أبل والجوال الجاي منهم ون بلس والإطلاق القوي اللي يمكن يفشل عندنا، وبالتأكيد ألف مبروك لواحد من أهم الشركات اللي موجودة عندنا في المملكة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة رايقة جديدة من أخبار أول بأول وبسم الله. تنبيه، كيف رايقة وابدأ بتنبيه مدري. تنبيه، تطبيق كلب هاوس اللي موجود على نظام الأندرويد ليس التطبيق الرسمي إلى الحين، ومو مسألة إنه جتكم دعوة عليه ولا لا. في للأسف بعض المطورين اللي استغلوا فرصة عدم وجود كلب هاوس في نظام الأندرويد، وبالتالي الناس شافوا إنه فرصة ننضم على الأندرويد كلب هاوس. التطبيق حسب نفس الشركة يقولوا إنه يبغى له أكثر من شهر وللحين ما خلص، فانتبهوا لأنه هذا التطبيق المماثل اللي يشبه نفس تطبيق كلب هاوس الهدف من وراءه أخذ البيانات حقة المستخدمين من مجموعة ضخمة من التطبيقات وأيضا الإمكانيات اللي موجودة في جوالكم، فوجب التنبيه. بسم الله تبارك الرحمن. النجاحات دائما جميلة يوم تسمعها، بالذات لما تشوف أصلا الكفاح والشيء اللي عصروه الشباب اللي حققوا هذا النجاح. فأكيد الحين أقول مبروك لشركة زد، أغلقت جولة استثمارية بقيمة 26 مليون ريال سعودي بقيادة جلوبال فينتشرز وبمشاركة من شركة علم وأرزان كابيتال. وللتوضيح، شركة زد لعبت دور مرة ضخم أثناء جائحة كورونا، ويمكن المثال حقها يمديكم تطبقوها في بعض الدول العربية. وخلال كورونا وش الشيء اللي ساهموا فيه؟ نقل الشركات من قطاع التجزئة الفعلي أو من البيع في محلات إلى الأونلاين، بس بكل بساطة لأنهم وفروا البنية التحتية بشكل كامل وتسهيل ضخم لأي شخص يبغى يفتح متجر إلكتروني. فبالتالي صار من المتعارف عندنا في المملكة بالذات في ريادة الأعمال لما نعرف أن أحد يبغى يفتح متجر نقول له جربت زد أو نفس الشركات الأخرى زي سلة وغيرهم. فعندنا صارت شركات تتمكن هالموضوع، ومع التقنية والاستغلال التقنية الكبير في المملكة العربية السعودية طلعت شركات وأثبتت قدرتها بالذات أثناء فترة الجائحة. وفي المملكة لو تلاحظوا نعتمد بشكل جدا ضخم على التطبيقات، والشباب عندنا قوة وطاقة ضخمة قاعدة تمول وتساند هذا التقدم التقني اللي احنا فيه. فأيضا عندنا في المملكة العربية السعودية وبشكل رسمي تم اعتماد تطبيق توكلنا كوسيلة رقمية آمنة وموثوقة لاستعراض الهوية الرقمية للمواطن وأيضا للمقيم. كيف كذا؟ ولكل الناس اللي قاعدين يتابعونا حول العالم العربي وعطوني رأيكم، هذا الشيء هذا بطل أو لا؟ يمدينا بكل بساطة نطلع بجوالاتنا أمورنا طيبة. من خلال الجوال عندنا تطبيقات رسمية موثقة، هذه التطبيقات تمكننا نطلع هوياتنا، تمكننا نبين أنه إحنا تم تلقينا للقاح على سبيل المثال، فإحنا محصنين من نفس الفيروس أو لا. أيضا في دخول المجمعات من خلال التطبيق توريهم عند البوابة التطبيق يعرف أن أمورك طيبة، وأشياء كثيرة كلها ننجزها بالتطبيق. فالهوية نفسها صارت على تطبيق الجوال، ما في أصلا حاجة أنكم تشيلوا محفظة. التطور مو بس أنه يكون موجود خيار التقنية، بل أنه يتم تبني هالتقنية بشكل كبير يتفوق على أكثر من الدول الأوروبية، بل أيضا ترى تطوير هالتقنيات من المملكة للمملكة. أحد المزايا اللي الكثير حارب نفسه الاستفادة منها محرك بحث جوجل. كان زمان للبحث عن المعلومات من المواقع، بس تراه أكبر من كذا بكثير. الآن خليني أوضح لكم طريقة دائما أستخدم فيها محرك بحث جوجل. بدخل محرك بحث جوجل وأبحث عن واحدة من أحدث السماعات من أحد الشركات، مثلا بختار السوني MX-1000 M4. شوفوا كمية النتائج. هنا بيكون مجموعة مقارنات أسعار مختصرة من متاجر إلكترونية، ولو أبي أكثر أروح لقائمة التسوق الشوبينج، من خلالها بشوف البائعين ومواقعهم، ويمديكم تبحثوا عن أي سلعة وبيجيب لكم جوجل السلعة وأيضا أشباهها أو السلع القريبة منها. وأيضا يمديني أستخدم مجموعة فلاتر مثل السعر والتقييم وأيضا البائع اللي أنا أفضله. بالطريقة هذه لا تحرموا نفسكم من استخدام محرك بحث جوجل، جربوه وبسهل عليكم. برضو في رابط موجود في الوصف. من التعليقات الرايقة واستفساراتكم من الحلقة الماضية، جاء أحد الأشخاص وسأل علي، قال ساعة برمجة فقط للطلاب في المملكة؟ نعم، للطلاب المقيمين والسعوديين في المملكة العربية السعودية، لأنها من وزارة التعليم ومايكروسوفت تعاونوا مع بعض في المملكة لهذا الأمر. فأنتوا شوفوا مواقع مايكروسوفت الخاصة بدولكم إلا ما تلاقوا مبادرات مشابهة، وعرفهم ما شاء الله يسوي شيء مرة رايق.
هل الستارلينك يعمل في أي مكان في الأرض كالجبال والمحيطات؟ نعم، المفروض أنه حيعمل بكفاءة عالية في الجبال والمحيطات. الحين لما تدخلوا على الموقع الرسمي حق ستارلينك حيطلب منكم إذا بغيتوا تسووا طلب مسبق. الطلب المسبق ما ياخذوا قيمة ستارلينك كاملة، فقط ياخذوا منكم $99 يحجزوها، تقدروا تستردوها بطريقة لاحقة، ولكن ما يتمم لكم طريقة الحجز إلا إذا أعطيتوا الموقع. هذا الموقع اللي تعطوهم إياه هم بيشيكوا لحظيا هل بيتم تغطيته بالأقمار الصناعية ومع أي فترة حيكون متاحة التغطية لهذا المكان، ثم يقولوا لكم نعم تقدروا تحجزوا لأنه مكانكم جاي له ستارلينك. وبكل بساطة فكرة انستغرام فكرة فاشلة. الحل توعية الأطفال وعدم إعطائهم الهاتف، وإذا أجبر التعلم علمه واعطيه حدود وانتبه عليه. شوف كلامك صح، ولكن كل الدائرة لازم نتممها، من الأمر اللي انت ذكرته أيضا إلى أمر التوعية، أيضا إلى نفس الشركات لازم تتخذ أمور. ما نقدر نقول فقط الشركات تقدر تخبص وتسوي براحتها وتنزل لنا تطبيقات تأثر على عوائلنا بدون حدود، فهم الحين قاعدين يجتهدوا ويطلعوا حدود. فإنستغرام كيدز أشوف أحد الحلول الجيدة، وأيضا من جهتنا كعوائل لازم دور التوعية ودور الأسرة. ولكن مسألة ترى قاعدين نعاني بشكل مو طبيعي على التوعية، لأنه أنا وإنتو قاعدين على اليوتيوب قاعدين نعرف الأمور، قاعدين نشوف تقنية. أتوقع أكثر العالم ما عندهم هذه الجلادة أنهم يسووا هذا الأمر اللي إحنا سويناه، أو أنه يتخذوا التوعية منهج لهم. قاعدين يشوفوا شيء ثاني. أرض مسطحة أو فلات أو إدج. أنا آسف أصلاً إني طلعت تعليقك. ستارلينك هل حيفيدنا في العراق؟ أرجع وأقول حسب الموقع حقكم. وإذا أنتم قاعدين تشوفوا الحلقة وما أنتم عارفين وش سالفة ستارلينك، يمديكم تشوفوا الحلقة الماضية حقت أخبار أول بأول، رابطها موجود في وصف الحلقة، وبذكركم في نهاية الحلقة أكمل الأخبار. وشركة LG بتنسحب من أسواق الجوالات بشكل رسمي، وإلى الحين قاعدين يدوروا على مشتري لقطاع الجوالات حقهم مع التقنيات والبراءات الكثيرة. أحد الناس اللي العين عليهم يمكن تكون شركة فولكس واجن، على أساس أنها تحتاج تقنيات، يا إنه نهج السيارات الكهربائية القادمة من شركة VW، أو إنه يحتاجوها لتطوير منظومة جديدة خلال سياراتهم. واحد من أقوى الأجهزة اللي تم إعلانه ون بلس 9 وون بلس 9 برو، ولكن الفشل الكبير اللي يمكن يصير مع هذا الجوال لنفس الشركة إذا ما حاولوا يوصلوا للشرق الأوسط بشكل كبير. إذا يهمهم الشرق الأوسط والإعلان والوصول في الشرق الأوسط، يكون بالطرق المعتادة التقليدية، ولا يكون من خلال إيجاد موقع دولي يصير يوصل الجوالات للناس. فشركة ون بلس تعتمد على مواقعها بشكل كبير، فبالتالي لما تجينا الأجهزة هنا يكون سقف السعر أعلى من الموقع بشكل بسيط، عشان نفس التاجر يجيب ربح اللي يوصل لنا نفس الجهاز. الحين لو تكلمنا على ون بلس 9، جهازهم الجديد قوي من ناحية الخصائص، المعالج 3 سناب دراجون، بطارية 4500، وانا اتكلم على البرو. ايضا من الامكانيات الاضافية اللي تم وضعها في الشاشة 120 هرتز والبطارية والشحن السريع، فهذه الاشياء بتخليه منافس قوي. ولكن ون بلس ما قاعدة تركز عندنا في المنطقة، ورغم انه ون بلس عندهم نافذة نجاح جدا كبيرة، لانه كثير من المعتمدين على العاب ببجي وترهيم العاب ببجي يحتاجون اجهزة الون بلس لاتمام هذا الامر. فاحس انه جهاز قوي، ولكن عدم وجودهم في المنطقة بشكل رسمي يرجعني قبل 3 سنوات وشركة الشاومي لما ما كانت موجودة هنا، فكنا نتكلم على أجهزتها أنه لها منافسة، بس هم موجودين وبالفعل راح الوقت ولا قدروا يبنوا سمعه، والحين موجودين بشكل رسمي وقاعدين يضبطوا أمورهم بشكل مرة ممتاز. فعقبال ون بلس. حسب تسريبات بعض المواقع الكورية، سامسونج هذه السنة المفروض أنها تطلع جوال قابل للطي مرتين، مرة ثانية. هذه الفكرة يمكن تلاقي سامسونج من خلالها نافذة جديدة لمستخدمين كثر للأجهزة، ومتشوق أشوف الموضوع كيف حيتم تطبيقه، لأنه معضلة الأجهزة القابلة للطي حاليا أنه يوم تنصفط تكون سميكة، فما بالكم لما يكون في صفطة ثالثة على الموضوع، فالسماكة حتكون أكبر بالنصف. ما هو بمرة أمر مقبول، ننتظر ونشوف. وتيرة التسريبات تستمر على الآيفونات القادمة، ونتكلم على شاشات الحماية الأمامية اللي بدأت تبان، وبعض النسخ الأولية لها توضح هذه القذلة مع نفس الأغلفة اللي تم تسريبها حتكون أقل من العادة. فهل يمكن أنه آبل حتستحدث مستشعرات جديدة أو طورت من نفس حزمة المستشعرات حقتها؟ حنشوف إن شاء الله مع الإطلاق الرسمي، والمتوقع حيكون في شهر سبتمبر حسب ما قال مينغ تشي كو في التسريبات المعتادة حقته. أيضا لازم أوضح أنه الشاشة حتكون أموليد وحتكون 120 هرتز على بعض النسخ الأمامية الراقية من الآيفونات 13، وهذا أمر مرة ممتاز واستنينا لفترة جدا طويلة.
وايضا مينغ تشي يوضح انه النظاره حقت الواقع المعزز اللي ابل حتطلقها حيكون وزنها جدا خفيف، بل انه الوزن يصل الى 150 جرام. للتوضيح اتكلم على وزن النظاره تقريبا العاديه واعلى شوي، يعني هذا دحين النظاره يبغى لك كمان 30 جرام وتوصل لهذاك الوزن. هل هذا وزن خفيف؟ نعم. ايش يعني يمديكم تلبسوها وتتمشوا فيها بشكل رايق وما يعني الاذيه الضخمه من الشكل والمنظر اذا لبستوا نظارات الواقع المعزز الاخرى. يعني مثلا لو شفتوا الهولو لينز حقت مايكروسوفت شوفوا حجمها كيف، ففي فرق يا جماعه. حلو، فان شاء الله انه بالفعل هذا الامر يصح ونشوف هالنظاره قريبا. نيجي للجيل السادس حق الاتصالات، ال6G اللي بعد ال5G. تخيلوا عام 2019 كوريا بدأت تستثمر في استحداث منظومة للبحث والتطوير لل6G عشان تسبق الصينيين والأمريكان بكل شيء. بل أظن أنه تعاون أمريكي كوري لإتمام هذا الأمر، لأنه أيضا LG لهم تعاونات مع شركات اتصالات أمريكية. الجيل السادس المفروض يجيب معاه سرعة أفضل، ليتنسي أقل، وأيضا استهلاك أقل مرة للبطاريات من الأبراج وأيضا من نفس الأجهزة الذكية. الحين لو تكلمنا على LG من عام 2019 وهي قاعدة تشتغل على الجيل السادس للاتصالات، وهالجيل هم يتوقعوا يكون جاهز للتجارب بشكل كامل عام 24 بعد 3 سنوات بس. وايضا LG تعاونت مع الكوريان انستيتيوت اوف تكنولوجي اللي هي معهد الكوري للتقنيه، بحيث انهم يطوروا تقنيات الجيل السادس اسرع من الوتيره المعتاده في تطوير الاجيال، وتكون صالحه للاستخدام بحلول عام 2029. والسباق هذا ليش قاعد يصير؟ عشان ما يطيح العالم في نفس المعضله اللي طاح فيها مع استحداث شبكات ال5G واللي استحوذ عليها الصينيين بشكل جدا كبير، لانهم بدأوا يطوروا فيها قبل الآخرين. بس لازم أوضح أنه سابقا ذكرت أيضا خبر أنه الجيل السادس بدأ تطويره برضو في الصين، فيبغانا نشوف هالسباق وش حيصير فيه. الله يعطينا الصحة والعافية والحياة الطيبة يا رب العالمين، ويجي وقتها عام 24 ونتكلم على اختبارات فعلية للجيل السادس والسرعات اللي حيقدر يحققها هذا الجيل. فيمكن وقتها نتكلم على سرعات تتعدى 10 جيجا بت في الثانية على شبكات الواي فاي. عاد إذا جينا ال5G وشفنا الأزمات اللي قاعدة تصير من ناحية الكلام على أمانه من عدم أمانه، وش حيصير بال6G مع تطور العالم الكبير؟ كيف تطور العالم؟ لأنه المريخ يا جماعة حيتم الوصول لها، وقاعد إيلون ماسك يفكر أنه حيبني مدن في نفس المريخ. إيلون ماسك بشكل رسمي قاعد يفكر أنه يبني مستعمرة على المريخ، من خلال هذه المستعمرة يستحدث الكثير من التقنيات ويستحدث الحياة البشرية على كوكب المريخ على كوكب آخر. طيب وش المشاكل في هالموضوع؟ يقول المشكلة ما هي في جعل الصواريخ والمركبات الفضائية تهبط وتنطلق في نفس المريخ، ولكن بالنسبة لهم كيف يكون في sustainability واستدامة لنفس الحياة على المريخ، بحيث أنه لما يتم إنشاء مستعمرة على المريخ يكون فيها استدامة كاملة في الموارد وفي استهلاك وتدوير المهملات وغيرها من الأمور. فتخيلوا هذا التفكير اللي هم قاعدين يوصلوا له، وتخيلوا عندنا قاعدة تصير الأمور كيف. ولكن الحمد لله بداية الحلقة وشايفينه في عندنا تقنيات جدا كبيرة. وأيضا على فكرة الحلقة الماضية مع ذكر إلى القمر السعودي اللي تم إطلاقه، القمر السعودي 17، في بعض الاستفسارات صارت، فلازم أوضح بعض الأمور. هم بالفعل مجموعة من الأقمار الاصطناعية اللي تم حملها بنفس الصاروخ تم إطلاقه من روسيا. صواريخ ليش يتم إطلاقها من دول تختلف عن نفس أصحاب الأقمار؟ في منصات إطلاق صواريخ محددة حول العالم تم الاستثمار فيها وبنائها من مجموعة من الدول، زي ناسا في الولايات المتحدة الأمريكية، ونفس المرصد حقه روسيا، وأيضا في الصين، وفي بعض الدول الأخرى اللي بنت عندها منصة إطلاق صواريخ واللي تحتاج بنية تحتية خاصة. أما الأقمار الصناعية هذا موضوع ثاني، يتم بناؤه في بعض الدول محليا أو يتم بناؤه في بعض الدول الأخرى لتتبنى هذا القمر. فعندنا في المملكة العربية السعودية كاكست مدينة الملك عبد العزيز للعلوم والتقنية هي اللي كانت مسؤولة عن بناء القمر الصناعي السعودي. أيضا في تونس كان في قمر صناعي تم بناؤه محليا هناك. أيضا في قمر إماراتي تم وضعه على نفس الصاروخ. فكان مجموعة ضخمة من الصواريخ، منها الإماراتي والسعودي وأيضا التونسي.
فالله يديم يا رب العالمين التطور على العالم العربي، ويجعلنا بإذن الله من رواد الفضاء وأيضا من رواد التقنية، والله ينفع بنا يا رب العالمين أجمعين. نهاية الحلقة كل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. لا تحرموني من تعليقاتكم، وأيضا بما أنكم وصلتوا لهالجزئية يا جماعة ترى اليوتيوب قاعد يضبط معنا شيء للأسف جدا سيء، إنه التنبيهات تصل فقط إلى 20% من الناس. ليش؟ لأنه ما فعلوا تنبيه على كل المحتوى، فرجاء إذا ودكم فعلوه. وأيضا يمديكم من هنا تروح تشوفوا الحلقة الماضية أو تقولوا لي وش رأيكم في المحتوى الآخر اللي موجود في القناة. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد.